قالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه لا تقتلوه عسى اتخذه ولدا صدق الله العظيم. عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك وقالت امرأة فرعون قرة عين ولك لا تقتلوه لا تقتلوه. وقالت امرأة فرعون قرة عين أن ينفعنا أو نتخذه ولدا عسى أن ينفعنا أو
عسى أن ينفعنا أو نتخذه